شلونك؟ هلا، شرايد؟ هاي شنو عيني، مبين عليك ضايجه. اي ضايجه كلش. من ضوجك؟ انت ضوجتني. نعلى علي، ليش؟ شنو انت تضحك علي؟ مو قلت لي بالليل اجي ونتزوج؟ لا ودعتك ما اضحك عليك، بس صار عندي ظرف وما جيت. اليوم بالليل انا يمك. شوف عيني، مو زعطان تضحك علي، الك مهله منا لليل، اذا ما جيت بعد لا تجي. تمام، هاي هي، اليوم انا بالليل يمك. اي كيكة. ها كيكة شلونك؟ هلا مهودي. اقول لك هات هذا الخط جبته الك، وحتى رقمه حفظته بيه. ها هي تمام. وما بقى شيء، بس ابوي يتزوج امك، انه بظل يومين جايكم للبيت. هلا بيك. وبيك اكثر. يلا روحي لا يجراره ويشوفنا. ها.